أيها القائد القدوة، إن كل ما بنيته وقدمته للوطن الغالي لن يذهب سدًا، وسيحفظه ويصونه أبناؤك البررة عبر كل أرجاء الوطن، الذين نهلوا من وطنيتك الفياضة وتعلموا على يديك أسمى معاني السمو وتقديس الوطن ونكران الذات في سبيل نهضة الجيش الوطني الشعبي ونهضة الجزائر وتطويره ورقي الوطن وازدهاره ووحدته. يا فقيد الجزائر، يا قائدنا المغوار، مهما ذكرنا بخصالك ومناقبك فلن نوفيك حقك، لقد عاهدناك في حياتك ونجدد عهدنا ونحن نشيعك اليوم إلى مثواك الأخير أننا سنبقى أشبالا وأسودا كما عهدتنا، حامين عارين الوطن من كل الطامعين والحاقدين، متشبعين بالقيم السامية التي حرصت على ترسيخها، متخذين من قيم نوفمبر وثورتنا المجيدة المعلم والنبراس، ومن الوفاء لتضحيات شهدائنا الأبرار ومجاهدين الأخيار القوة التي نهتدي بها ولن نحيد عنها مهما كانت الظروف والأحوال ومهما كلفنا ذلك من ثمن. فكلنا في الجيش الوطني الشعبي عزم وحزم لمواصلة الدرب، وكلنا فداء للوطن، سنواصل على دربك، وهو عهد نقطعه على أنفسنا بأن نجعل أمن الجزائر واستقرارها قرة أعيننا وأسمى غاياتنا. نحن لا نودعك اليوم قائدا فقط، بل يبكيك كل الشعب الجزائري الأبي، يخلد فيك الرجل الشهم العطوف الحنون والصارم الذي وعد فوفى، مرافقا تطلعات الأمة في بناء جزائر جديدة قوية موحدة متراصة ومزدهرة كما أرادها شهدان الأبرار ومجاهدون الأخيار.